تحيا بكم كل أرض تنزلون بها كأنكم في بقاع الأرض حسام. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. الله يتمم إن شاء الله على خير وعقبال إن شاء الله الأجيال والأبناء يا رب. أقول ألف مبروك لأخوي حسام، الله يوفقك في حياتك إن شاء الله. ألف مبروك يا حسام، من كالمال من العيال إن شاء الله. ها ما هو تشاء إن شاء الله. الله يوفقكم ويسعدكم وإن شاء الله حياة حلوة بإذن الله. مبروك يا حسام يا رجل. ولا وصيك، هذه بنت الناس، ربنا سبحانه وتعالى حلل هذا الزواج لحكمة. سيبت بيتها وسيبت أهلها وسيبت أمها وتربيتها وجاءت تعيش معك، تعيش مع رجال غريب عنها بس بموجب سنة الحياة. راعيها قد ما تقدر، راعيها وتوصى فيها، وكل ما عزيت الحرمة ورفعت قدرها ربنا سبحانه وتعالى يرفع قدرك. عريسنا حسام يلا وهي هي عريسنا الغالي كونوه. عريسنا حسام يلا وهي هي عريسنا الغالي افرح عريسنا نجمك اليوم عالي في السماء يضوي يا شبيه الهلال افرح يا حسام نجمك اليوم عالي في
كلمة الصدق من أنيق جناه. احب اقول لهم الف مبروك، والله يتمم لكم على خير ان شاء الله، ومنها منك المال ومنها العيال ان شاء الله. اشتروا خاطر بعض واهتموا ببعض، وكل واحد يتحمل الثاني قدر المستطاع. مو هو اي شيء يصير تكبروا المساله، حاولوا انكم تهدوا بعض باي طريقه.